9. معلي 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 معلي. يا اخي لا مزعله انت هيك. لك شو مزعله يا خيي؟ شو زعلته؟ يا اخي انه زعلان منك كثير كثير، اخذ على خاطره انه انت ما بتلتكش فيه وخلص وما بتسميه ولا شيء يعني. يا حبيبي انا قلت له وجبته لاعمل من قيمته. ايه معاه شو زعل؟ ايه زعل كثير. ليه بقى؟ لك خيي اخذته فرجيته قيمته، ظهر من عندي زعلان ومهستر يعني. ليه لو انت عارف شو فرجيته قيمته يعني؟ لك خيي عادي اخذته فتحت الباب وفرجيته قيمته زعل. لا هالقد قيمته بالارض يعني؟ ما عمل لك لا قيمته بالارض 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 ممسوحة مسح، شو بعمل له يعني؟ لا اذا هيك لكان هلا لازم تسمح له مجال يعني. شو بدي اسمح له؟ شو بدي اعمل؟ يعني خلص خليه يرد اعتباره. لا خيي شو يرد اعتباره؟ ما لعبان معه، خليه يرد اعتباره. يا حبيبي انا اعتباره عطية بالزمانات بتراب المصاري. والله؟ ايه ما في عندي انا الاعتبار لا بيرد ولا بينبدل. لا بقى يا خيي جيت اعطيته اياه بالسولد وقتها انا.